السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في توبوغرافي فاسيل. الحصة ديال اليوم او الدرس ديال اليوم غادي نتكلم على واحد الحاجة مهمة، ولكن قبل ما انني نبدا في هذه الحاجة المهمة، الا كنتي اول مرة كتشوفني نزل لهذا الجهه غادي تلقى واحد البطونة حمراء ورك عليها وفعل الجرس باش انك تكون جبنا العائلة ديالنا، واي حاجة حطيتها تكون انت من الاوائل اللي كتشوفها. دونك نبداو على بركة الله. اول حاجة قلنا الدرس ديال اليوم غادي يكون على الجي بي اس، وكيف ما كنعرفوا ان التوبوغراف الاهميه ديال الجي بي اس عندهم كبيره بزاف. دونك حنا غادي نحاولوا نفهموا ما امكن ونجيروا واحد المدخل باش اننا نزيدوا كل مره كنتعمقوا اكثر، حيت انا من الصفات ديالي ما كنبغيش نيشان ندخلكم في العمق من المره الاولى. هذه راه اكتشفتها فيا من اول مره واول فيديو درتو معكم في القناه، يعني كنبغي ديما نمشي بالتدريج وحتى الناس يفهموني شويه بشويه، عاد ديك الساعه كنبقى كندخل للعمق. دونك معليش، قلنا الحصه غادي نتكلموا فيها على جي بي اس. كيف ما كتشوفوا هنا عندي ثلاثه ديال الحروف اللي هي جي وعندي بي وعندي اس. ياك قلنا ان هذو ثلاثه ديال الحروف 100% هو انه تلخيص لواحد ثلاثه ديال الكلمات اللي هما جلوبال، جلوبال هي جي، ياك قلنا جلوبال بوزيسيونمون، قلنا جلوبال بوزيسيونمون سيستم. فوالا. دونك الكلمات اللي كيلخصوا لنا كلمة جي بي اس هي جلوبال بوزيسيونمون سيستم. ياك هاد السيستم هذا كيفاش كيخدم، واشنو هو التعريف بعدا ديال الجي بي اس، واشنو هو التعريف اللي باش غادي نوصلوا، يعني ان كل واحد غادي يفهم اشنو انا بغيت نقصد فاش كنقول جي بي اس. ياك اول حاجه ان جي بي اس هو اش؟ هو سيستم دو بوزيسيونمون. ياك سيستم دو بوزيسيونمون يعني واحد النظام كنحددو به المواقع. مزيان كيف ما كنعرفوا بالعربيه نظام تحديد المواقع. دونك ان جي بي اس هو واحد سيستم دو بوزيسيونمون. ياك سيستم دو بوزيسيونمون تحديد المواقع. باش دونك خصني نفكر تحديد المواقع باش بار ساتيليت، يعني سيستم دو بوزيسيونمون بار ساتيليت. ياك دونك انه كيحدد لنا المواقع انطلاقا من لي ساتيليت او الاقمار الصناعيه. اقمار الصناعيه. ياك قلنا كيحدد لنا لا بوزيسيون. ياك قلنا سيستم دو بوزيسيونمون يعني كيحدد لنا المواقع. ياك كيحدد لنا المواقع بواحد سميتو بواحد الساتيليت. ياك ولكن الهدف منه بيرمي دو كونيتر. شوف معايا هذا التحديد هذا شنو هو الهدف منه؟ الهدف هو بيرمي شوف دو كونيتر la position exacte. Permet de connaître la position exacte ou la position géographique. La position exacte ou la position géographique la position géographique. من هنايا نحاول نبدا من الاول.
قلنا جي بي اس هو اختصار ديال جي بي اس هي جلوبال بوزيشنمون سيستم ياك. هذا النظام هذا هو سيستم دو بوزيشنمون، يعني نظام تحديد المواقع، ولكن باش كيحدد لينا حنا هذوك المواقع باغ ساتيليت. دونك سيستم دو بوزيشنمون باغ ساتيليت، فهمتي؟ دونك يحدد لينا المواقع انطلاقا من الساتيليت. الهدف منه باش كنقول شنو هو الهدف من هذا الجي بي اس هو permet de connaître la position exacte ou la position géographique de n'importe quel récepteur. فهمتي؟ ديال اي ريسبتور في مكان في العالم. دونك il permet de connaître la position géographique d'un récepteur n'importe où dans le monde. Voilà, حتى هنايا مزيان ياك. حتى هنا مزيان. اشنو قلنا؟ الهدف منه هو انني نحدد لا بوزيسيون اكزاكت ديال واحد الريسبتور نيمبورت او دون لو موند. انا مازال دابا كنشرح لك في الديفينيسيون ديال جي بي اس، زعما قلت لك حتى شي حاجه ياك. نيمبورت او دون لو موند افيك اون avec une grande précision. ياك رد معايا البال دابا، رد معايا. اشنو قلنا؟ قلنا بلي جي بي اس هو واحد السيستيم دو بوزيسيونمون باغ ساتيليت. دابا انا فاش كتكون عندي مثلا ياك كيكون عندي انا هذا هو سميتو ساتيليت ياك. قلنا جي بي اس هو سيستيم دو بوزيسيونمون باغ ساتيليت. مثلا عندنا دو بوان هنا بي ياك، سي دو بوزيسيونمون باغ ساتيليت qui permet de connaître la position. ياك انا بغيت نعرف la position ديال هاد لي بوان، فهمتي؟ n'importe où قلنا la position géographique d'un récepteur. دونك هنايا خص يكون عندي انا واحد الريسبتور اللي بغيت نشد فيه، اللي تعطيه السينيال ياك، تعطيه السينيال وغيردو ليها وبيقول لها فين كاين. نجي نعطيه السينيال وهو غيردو ليها ويساعد قلنا حنايا لا بوزيسيون جيوغرافيك ديال هاد لو بوان هادي، فهمتي؟ نيمبورت او دون لو موند، يعني فين ما كان. هاد الدوره هادي هي لو موند ياك. كاين هنا كاين هنا كاين هنا كاين هنا كاين هنا كاين هنا. هي عند لي ساتيليت وتعطينا لا بوزيسيون اكزاكت ديالو. شوف اكثر من هكا n'importe où dans le monde avec une grande précision. Donc, les satellites, يعني les satellites هما اللي كيتكلفوا باش انهم يديتيرمينيو لينا او لا يكونيتريو لينا او لا يعرفوا لينا لا بوزيسيون جيوغرافيك ديال واحد الريسبتور n'importe où dans le monde، يعني فين ما كان، فهمتي؟ كيشدوا لينا لا بوزيسيون ديالها ياك. حتى هنايا راه حنايا مزيانين. دونك كتعريف انطلاقا من هذا الشيء هذا، يعني جي بي اس اللي هو Global Positionnement System est un système de positionnement par satellite qui permet de connaître la position géographique d'un récepteur n'importe où dans le monde avec une grande précision. Donc, هذا هو la définition. Donc, il est là, il y a la définition. ماشي؟ دونك هذه هي الديفينيسيون الخلاصه ديالها.
فوالا حتى هنايا حنا مزيانين دونك عرفنا اشنو هو الهدف من الجي بي اس اللي هو انه يجي تيرميني لينا لا بوزيسيون جيوغرافيك ديال واحد الريسيبتور. الدقه باش كيخدم اشنو هو سميتو الاختصار ديال الجي بي اس، ولكن حنايا بغينا نعرفو لا بوزيسيون ديال واحد لو بوان، ولكن واش كاينه ميثود وحده؟ هذا هو التساؤل. واش كاينه غير ميثود وحده باش انني نعرف لا بوزيسيون ديال واحد لو بوان؟ واش كاينين بزاف ديال لي ميثود واشنا هما؟ بيان سور كو كاينين 4 ديال لي ميثود باش انني ديتيرميني لا بوزيسيون اكزاكت ديال واحد لو بوان. هما اللي غادي نذكرو دابا، غادي غير نذكروهم ولكن التدقيق فيهم وسميتو التعمق فيهم غادي يكون كل واحد على حده بطبيعه الحال. قلنا كاينين 4 ديال لي مود دو بوزيسيون. نمسحو السبوره وما عليناش، مسحي حتى هنايا ونخليو شي هكا. دونك قلنا لي مود de position. Mais les modes ولا les techniques فهمتي، يعني ولا les méthodes فهمتي، كاينين عندي 4 1 2 3 4 ديال لي ميثود باش كنخدم باش انني كنديتيرميني لا بوزيسيون ديال واحد لو بوان. اما كنختار الاولى واما كنختار الثانيه واما كنختار الثالثه واما كنختار الرابعه على حساب انا وشنو بغيت. مازال غادي نبين لكم كل وحده كيفاش كتخدم، كل وحده امتى كنخدمها، وكل وحده ولا بريسيزيون ديالها، كل وحده ولا بريسيزيون ديالها. دونك غادي نبدا لكم باول وحده اللي هي مود ستاتيك. مود ستاتيك كاينه اخرى اللي هي مود ستاتيك رابيد. ياك كاينه اخرى اللي هي مود سينيماتيك. مود سينيماتيك. والاخيره اللي هي مود ار تي كا، او اللي كيسميوها سينيماتيك اون طون ريال. سينيماتيك اون ريال. مزيان. انا هنايا اشنو درت؟ عرفت لكم اشنو هما لي ميثود باش ممكن نخدم جي بي اس ياك. اما مازال بغيت نشد هادي ونفرتها مزيان، وهادي نفرتها مزيان، وهادي نفرتها مزيان، وهادي نفرتها مزيان باش انا نقول لكم كل وحده باش كتليق وكيفاش كنخدمها وما الى ذلك. فهمتي؟ دونك كخلاصه قلنا الجي بي اس اللي هو GPS, le Global Positionnement System, est un système de positionnement par satellite qui permet de connaître la position géographique d'un récepteur n'importe où dans le monde, avec une grande précision. Ou les modes, ou les techniques, ou les méthodes de positionnement du GPS, qui sont 4. Les mode statique rapide, mode cinématique, mode FPK ou la cinématique en temps réel. Voilà. حتى لهنايا غادي نكونوا نوقفوا باش اننا نكملوا عاوتاني بين ما انكم تستوعبوا هذه المسائل هذه، ونزيد نتعمق معكم باش انكم توصلوا لواحد الفهم اللي يكون مزيان. ما تنساوش الناس اللي تفرجتي فيا وساليتي فيديو وانت مازال ما مشتركش،
دوز لهنايا ورك على البوطه الحمراء وفعل زر الجرس باش انك تكون من الاوائل اللي كيوصلك الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الله يسلمكم. السلام عليكم.